आगे कोई रास्ता नहीं देगी नंबर पे जवाब है बेटे में तीन टैप पर इसे भी कर दे चार أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحان الله بسم الله الرحمن لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان الله لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله سبحان الله لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان الله الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم
لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. سبحان الله. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. سبحان الله. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. الله أكبر بسم الله
الله ما شاء الله. المصباح في زجاجة الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها المصباح في زجاجة سبحان الله. الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. ما شاء الله. ما شاء الله. والله بكل شيء عليم. يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال.